مشکوٰ شریف کی تعلیم حاصل کر چکا ہوں۔ اس سے نیچے کی جماعت والے اس کے مجاز میں رکھتے ہیں، اس لیے دور حدیث کے بعد کا عمل ہے جو اس کے نیچے والے تو انشاءاللہ اس کے بعد موقع ملے گا۔ میری کتاب کی صنعت پہلے بیان کرنا قاضی صاحب کو پڑھیں گے۔ میں نے علوائل سنگولیہ پڑھی ہے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب عاصم رضی اللہ عنہ سے، اور میرے ساتھ اس کتاب کے پڑھنے میں شریک کے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب اعظمی استاد دارالعلوم دیوبند، جبکہ وہ بنارس جامعہ اسلامیہ میں مدرس تھے۔ میں نے اور انہوں نے مل کر ایک ساتھ حضرت محدث جلیل مولانا حبیب الرحمن صاحب کے سامنے علوائل سنگولیہ کی درج کی اجازت حاصل کی۔ حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اجازت حاصل کی اپنے استاد حضرت مولانا عبدالغفار صاحب سے۔ انہوں نے پڑھا تھا شیخ عبدالحق الہ آبادی، جو شیخ الدلائل کہلاتے ہیں، دلائل الخیرات کی اجازت دیتے تھے۔ ان کے استاد سے مولانا نصر الدین دہلوی، اور انہوں نے براہ راست حضرت شاہ محمد اسحاق صاحب رضی اللہ عنہ سے پڑھا تھا۔ آگے ان کی سند شیخ محمد ابن عبد الکریم ابن عبد الرسول سے، اور انہوں نے شیخ محمد سعید سنبل کے صاحبزادے شیخ محمد طاہر سے علوائل سنگولیہ کی اجازت حاصل کی تھی، اور ان کو اپنے والد گرامی شیخ محمد سعید سنبل رحمہ اللہ سے اجازت حاصل ہے۔ اور آگے ہر رسالے کے اندر شیخ سعید سنبل نے اپنی سند کے بارے میں بیان فرما دیا ہے۔ اب کتاب کا آغاز ہو رہا ہے، چلیے۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقرأنا الأبائل السنبلية على أستاذنا وشيخنا وقدوتنا وأميرنا المفتي أبي القاسم النعماني عن شيخه المحدث أبي المآثر حبيب الرحمن الأعزمي، عن شيخه عبد الغفار الموفي، عن شيخه عبد الحق الإله آباده، عن شيخه محمد قطب الدين الدهلوي، عن شيخه محمد إسحاق الدهلوي، عن شيخه عمر بن عبد الكريم بن عبد الرسول، عن شيخه محمد طاهر بن العلامة الشيخ محمد سعيد سنبلة، عن والده محمد سعيد سنبلة رحمه الله تعالى أنه يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص هذه الأمة المحمدية بعلوم الإسناد، وجعل علماءها مرجعا للعباد والعباد، وحفظا للشريعة المطهرة من أهل الزيغ والعناد، ونوعهم إلى حفظة ونقاد، وجعل سندهم متصلا إلى التابعين، ثم إلى الصحابة المكرمين، ثم إلى سيد الخلائق أجمعين، فتلقى عن جبرائيل الأمين عن رب العالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى سائر النبيين وآلهم وصحبهم أجمعين. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى الله محمد سعيد بن المرحوم الشيخ محمد سنبلة طلب مني من له حسن ظن بي وهو أعلى مني أن أسمعه شيئا من أوائل كتب الحديث المشهورة، فأجبته لذلك وإن لم أكن أهلا لذلك، لكني وجدت تاريخا لبعض الأعلام فيه طول عن تحصيل المرام، فأحببت أن ألخص مما ذكر فيه أول حديث من كل تاريخ ذكره تاركا لباقيه رغما للاختصار، وليقرأ في مجلس واحد لأهل الاستبصار. فأقول مستعينا بالملك الديان: إني سمعت بعد أوائل تلك الكتب على مولانا الشهير في
ذلك الشان الشيخ محمد أبي كامل بن العلامة الشيخ إبراهيم المدني ثم البردي في سنة 1144 وكتب لي الإجازة بخطه الشريف المبارك وأحال التفصيل على ثبت شيوخه رضي الله تعالى عنهم. وسمعت بعض تلك الكتب كاملا وبعض بعضها من الشيخ المفيد مولانا الشيخ غيث بن المرحوم علي بن الأزهري البرلسي الشافعي عن شيخه خادم المحدثين ببلد الله الأمين مولانا الشيخ عبد الله بن سالم المكي ثم البصري. وكان سماعي منه تارة وتارة قراءة بين يديه من سنة 1127 إلى سنة 1136، لكن بعد الكتب التي ستذكر لم أسمعها منه ولم أقرأها عليه إلا أنها دخلت في عموم إجازته. وكان من جملة ما سمعته عليه الإسابة في أسماء الصحابة للحافظ ابن حجر الأسقلاني، والإتقان في علوم القرآن للإمام الحافظ السيوطي، وشرح الأربعين للشيخ ابن حجر الهيثمي، وبعض الجامع الصغير للسيوطي. وشيخنا العلم المشهور أيضا يروي عن مشايخ أزياء غيره كالشنبلاري الشافعي والزرقاني المالكي والشيخ محمد البقري المقري بسنده المتصل إلى شيخ الإسلام زكريا الأنصاري بسنده كما في سبته رضي الله عنه. وممن أجازني إجازة عامة بجميع مروياته سيد الشيخ أحمد النخلي بسنده المعروف في ثبته صحيح البخاري، فأقول بذلك السند المتصل المعروف في ثبته المالوف إلى أبي الوقت ثم إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى أنه قال: بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال: أخبرنا أبو الوقت عبد الأول بن عيسى بن شعيب بن إسحاق السجزي الصوفي الحلبي قراءة عليه ونحن نسمع ببغداد في آخر سنة 2 وأول سنة 53 و500. قيل له: أخبركم الإمام جمال الإسلام أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد المزفر بن محمد بن داود بن أحمد بن معاذ بن سهل بن الحكم الداودي قراءة عليه بمشج ونحن نسمع سنة 63 و400 سنة 63 و400. قال: أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموي السرسي ونحن نسمع سنة 81 و300. قال: أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن يوسف بن بدر بن صالح بن بشر بن إبراهيم البخاري الفربري بفربرة سنة 16 و300. قال: أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى مرتين بفربرة سنة 48 و200 ومرة سنة 52 و200. قال: حدثنا الحميدي وعبد الله بن الزبير أنه قال: حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال: أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم على المنبر يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
مسلم بن حجاج لكتابه أول حديث منه وهو في ترجمته كتاب الإيمان باب الإيمان والإسلام والإحسان. قال حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا وكيع عن أحمد بن عبد الله بن بريدة أن يحيى بن يعمرها قال وحدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديث. قال حدثنا أبي قال حدثنا أحمد عن ابن بريدة أن يحيى بن يعمر قال كان أول من قال في الرجل بالبصرة معبد الجهني. قال فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو قال معتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القتل فوفق لنا عبد الله بن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنهما وعنهم داخلا المسجد فاقترفته أنا وصاحبي أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله وظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي فقلت يا أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتفقهون العلم وذكر من شأنهم وإنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنف. وقال لي إذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منكم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر وفي رواية كله خيره وشره. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اصطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد الحديث. سنن أبي داود. وبالسند المتقدم إلى الإمام الحجة أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني رضي الله عنه بسننه أول حديث منه في ترجمة كتاب الطهارة باب التخلي عند قضاء الحاجة. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا عبد العزيز عن محمد بن عبد عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المكتب أبعد. جامع الترمذي. وبالسند المتقدم إلى الإمام الحجة أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رضي الله عنه بقراءة سننه المسماة بالجامع أوله أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم باب ما جاء لا تقبل صلاة بغير طهور. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا